RST, réseau NRST, réseau personnel gazeux. Donc disjoncteur magnétothermique, contacteur sens direct, contacteur sens inverse et verrouillage électrique, verrouillage mécanique. Relais thermique, protection, borné au moteur triphase. Allez, circuit de puissance. Circuit de commande, donc phase et neutre. De phase يروح للكون يخرج دونك هذا رولي فاز دونك يروح لنا فاز يقطع لنا على دائرة التحكم ويتوقف المحرك. دونك دو فاز يروح للكوم يخرج من الان سي نورمالمون فيرمي ولا نورمالي كلوز يروح 95 يخرج من 96 يروح لاري ديرجونس يخرج من لاري ديرجونس يروح بوطون بوسوار اري. من بعد عندنا سونس ديريكت مع المانتيا تاعه سونس انفيرس مع المانتيا فيرياج كونتاكتور سونس ديريكت وكونتاكتور سونس انفيرس. دونك هنا انفيرسينا بين دو فاز. سينياليزاسيون سونس ديريكت سونس انفيرس بريزونس طونسيون اري ديرجونس و لامب دو ديفو لامب جون. دونك كيما هنايا ندين 220 ودين ترانسفورماتور 24 فولت. لماذا؟ لان الكونتاكتور هادو 24 فولت. دونك اذا كان هاد لي كونتاكتور 220 فولت ما نديرش هاد الترانسفورماتور ندير مباشره 220 فولت. دونك نروحو لدائرة في المحرك دائرة الاستطاعة ديجونكتور مانيتوثيرميك ولي بورني بورت فيزيب ثلاثة نتاع اللي يروحوا لي كونتاكتور وزوج اللي يروحوا للترانسفورماتور. دونك نروحوا لا بويسونس. دونك كونتاكتور 1 كونتاكتور 2 فيرياج الكتريك رولي تيرميك بورني وموتور الكتريك تريفازي كوبلي اون ايطوال. دونك هذه لا بارتي بويسونس. لا بارتي كومون دونك عندنا نوتر ان فاز يجو 220 فولت يخرج لنا 24 فولت لين اليمونتي بيه لا بارتي كومون. دونك بوطون بوسوار سونس ديريكت بوطون بوسوار سونس ديريكت سونس انفيرس لاري ولاري ديرجونس. دونك قبل ما نشغلو لازم نشوفو نتيستو لا بارتي كوموند. انا داير لها 220 فولت قبل ديجونكتور باش نشغلو لا بارتي كوموند. كي نتاكدو منها عاد نروحو لا بارتي بويسونس. دونك نشعلو ديجونكتور تاعنا اليمونطاسيون. دونك بريزونس دو طونسيون. دونك سونس ديريكت كونتاكتور يتغلق هذا يتغلق وهذا يتفتح الفيرياج. وكونتاكتور ثاني هذا يتغلق وهذا يبقى مفتوح والفيرياج معناتها قاعد تضغط هنايا ما يشتغلش. خلاص دونك نتيستو سونس ديريكت. دونك هذا رانا سميناه سونس ديريكت صح نطفو. هذا سونس انفيرس. سونس ديريكت هذا هو معناتها النوار هو سونس ديريكت هذا. دونك يدخل هذا الكونتاكتور وهذا يتفتح. معناتها كون نجي مثلا انا ندير كاع السونس زاوج ما يخدمليش. علاش؟ لانني ندير الفيرياج. خلاص دونك تيستيت هذا الاول اري نعاود نشوف الثاني. ها واحد تاع سونس وواحد تاع سونس. خلاص اري ديرجونس لومب بلو والديفو نتاع الرولي ها هو لومب جون. دونك تيستي تاكدت باللي دائرة التحكم راهي تخدم نورمال. دونك واش ندير؟ نروح نشوف ثاني الديفو. الا بغيت نشوف الديفو مثلا نشوف الديفو الرولي. هاهو شعل لي لومب جون دو ديفو ها ويتوقف المحرك. خلاص دونك يمكن لي انني دوك نتيستي لا بارتي بويسونس بما انني تاكدت من لا بارتي كومون. دونك نروحو نطلعو البورني تاع ديجونكتور مانيتوثيرميك فوالا بور مي لا بارتي بويسونس سو طونسيون. بسم الله فوالا. دونك عندنا سونس ديريكت سونس انفيرس ها هو المحرك. دونك غادي نشوفو سونس ديريكت سونس انفيرس بهاد لابار. دونك قلنا وين هو هذا الاسود هو الديريكت. ها دونك بسم الله
هانت راه يدور بهذا الشكل، هذا السونس ديريكت. دونك نروحو سونس انفيرس. ها هو سونس انفيرس. صار لي بروبليم، ها هو مثلا شحال غادي يمشي، غادي مشكل، غادي يدير دوز، ها هي خلاص. دونك هذا فيما يخص دائرة التحكم، إقلاع مباشر لمحرك لا تزامني اتجاهين للدورة. شكرا.